دونك نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. كما شفتو هنايا عندنا الدرس ديال الغاسين كاري اي لو كونجيغي. هنا الجذور المربعة والمرافق، نكتب بالعربية الجذور المربعة، هادشي ديجا كنتو شفتوه، والمرافق. صافي. دونك هنايا بروبريتي، هاد الدرس راه ساهل، واخا هكا كاين تلاميذ لي مازال ما ضابطينوش. بوغ لو نومبر ريال بوزيتيف ا، عندنا غاسين دو ا او كاري كتساوي هي ا، اي غاسين دو ا او كاري كتساوي ا. دائما الكتابة هادي او هادي كل او كاري كتساوي ا دائما. صافي عقلو علاش، ولكن بشرط يكون هاد ا بوزيتيف داخل الجذر العدد. اكزومبل دو جذر ديال 2.3 لكل او كاري غتعطينا 2.3. كار هاد 2.3 كي داير ايطال نون بوزيتيف. لا ميم شوز بالنسبة راسين ديال 9، نحاولو نكتبوها على شكل أس، هي 3 على بويسونس 2، دونك هي 3. القاعدة ديالنا أي حاجة أسيتنا كيمشي الأس كتبقى داخل الجذر، وبحيث خص يكون هذا بوزيتيف. غاسين دو فوا غاسين دو نجمعوهم، غاسين دو هي غاسين دو لكل أو كاري، دونك هي 2. القاعدة ديالنا هي هادي. دونك هنا لا ميم شوز بالنسبة 5.7 غاسين ديال 5.7 فوا 5.7، 5.7 لكل أو كاري، إذا هي 5.7. كار هاد 5.7 إي بوزيتيف. ثانيا بوغ تو نومبر ريال بوزيتيف ا اي بي، هادو لي ريغل خصك تعرفوهم. غاسين ديال ا فوا بي هي ممكن نفكوها غاسين ا في غاسين بي، ولكن il faut faire attention. إلا كانت عندنا غاسين ديال ا زائد بي، كاين اللي كيدير لها التلاميذ غاسين ا فوا زائد غاسين بي. زائد راه مكايناش، كاين غير في التفكيك ديالها. دونك عندنا اكزومبل هنايا في هاد الحالة ديال لو برودوي. غاسين ديال 98 هي 49 في 2، غاسين 49 في 2، هاد 49 هي 7 أو كاري. غنفكو الجذر، غيطير الأس مع الجذر، تبقى لنا هي 7 وهنا 2، جذر 2 هي 7 جذر 2. المثال الثاني غاسين 3 فوا غاسين 27 هي على ما كنظن 40. نديرو لها كاين جوج ديال الطريقة الأولى نخليو غاسين 3 هو هنا تعطيك 9 فاش 9 في 3، هي غاسين 3 في 9 غاسين 3 في 9 في 3، دونك هي 3 في 9 في 3 هي 81. هادي 3 في 3 9 81، 81 هي 9 أو كاري، هي كتعطيك 9. صافي. المهم خصكم تسامبليفيو حتى للتالي. بوغ طون نومبر ريال بوزيتيف ا اي بي، عندنا بي ديفيرون زيرو، يعني تالي قاعدة غاسين ا ديال الكسر كامل ا على بي هو غاسين ديال ا، ممكن نديرو لها لا غاسين ديال بي. لا ميم هنايا عندنا اكزومبل غاسين ديال 25 سير 81. شنو تعطيكم هنايا؟ سير نفكو الجذر، هي 25 على جذر 81، 25 هي جذر 5 أو كاري على جذر 9 أو كاري، هي 5 على 9. بوغ طون نومبر ريال ستريكتومون رابعا ستريكتومون بوزيتيف ا، ولا بوغ طون نومبر ريال ستريكتومون بوزيتيف ا. الوغ 1 سور ا هذا المرافق هو ا، 1 على جذر ا هو جذر ا على ا. اكزومبل écrire les nombres O et F suivant sur forme d'un quotient sans radical au dénominateur. يعني نحاولوا إزالة الجذر من المقام. كيفاش غادي نكتبو على شكل يعني بدون جذر في المقام. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ باش نتخلصو جذر المقام خصنا نضربو في المرافق. ندير المرافق ديال هاد 3 على جذر 7، غنديرو جذر 7 دابا المرافق. حتى هنا إلا ضربنا في جذر 7 لتحت حتى الفوق خصنا نضربو في جذر 7. علاش؟ باش يولي لنا هنا جذر 7 لكل أو كاري، هنا تبقى 3 جذر 7، دونك هي جذر 7 لكل أو كاري شحال؟ هي 7. حنا تخلصنا من الجذر، المرافق كيحيد لنا الجذر من المقام. حنا 3 جذر 7 على 7. لا ميم شوز بالنسبة لنا كنديرو نتخلصو بالمرافق. كيفاش نديرو نتخلصو من الجذر من المقام؟ هنا باينة الأمور. هنا عندنا جذر 15 على جذر 45، ممكن نجمعوهم. ها هي جذر 15
على 45. الجدر هنا 15 هي 15 في 3، هنا 15 كتمشي 15 مع 15 كتبقى الجدر على 1 على 3. دونك هنايا هي 1 على جدر 3، جدر 1 على جدر 3 نفكوه، جدر 1 هو 1. دونك هنايا باش نتخلصو الجدر من المقام قلنا غنضربو في المرافق، هي جدر 3 في جدر 3، والعدد اللي ضربنا في المرافق ديالنا حتى الفوق خصنا نضربو في 1 جدر 3. شحال كتعطي؟ 1 جدر 3 هي جدر 3، وجدر 3 في جدر 3 هي جدر 3 أو كاري، هي جدر 3 على 3. حنا حيدنا الجدر من المقام. المهم نتمنى تكونوا يعني فهمتوا هادشي ديجا راكم شفتوه في الاعدادي، فقط مراجعه باش توليو تذكروا القواعد. دونك ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، واي سؤال خليوه لي في لي كومونتير، وانا معكم حتى التالي. نتمنى لكم التوفيق. تحياتي لكم.